في استشارة من على جروب رواد الصناعة جملة اكسبريس. محتاج نتكلم عليها لأن الموضوع ده موضوع حساس جدا لكل أصحاب المصانع اللي بيبدأوا المصانع الصغيرة والمتوسطة. صديقنا بيقول أنا دوب بسم الله في التعبئة والتغليف، وبحاول أصنع كام منتج جانبي، بس الدنيا مش أفضل حاجة ومش عارف ألم الدنيا بسبب الأسعار، وإن الجملة لازم ياخد كميات كبيرة، وكمان طباعة الأكياس للمنتجات اللي بصنعها بسمع فيها أرقام أنا مش قدها في الوقت الحالي. بجانب إني شغال تعبئة يدوي، ممكن أنظم أموري إزاي؟ هل ممكن أشتغل بكميات أقل ومنين؟ من البحيرة؟ وهل في تطبيق لسيستم معين مجاني مؤقتا أقدر أظبط بيه النظام عندي؟ طيب، خلينا نتكلم في الموضوع ده. تمام. صديقنا كان بيقول إن هو لسه بادئ في التعبئة والتغليف، وعنده مشكلة إن عنده عدد كبير من المنتجات، لأنه هو مدخل نفسه في كذا لاين اوف بزنس. تمام. فمدخل نفسه في الإنتاج ومدخل نفسه في التعبئة والتغليف، وراح يصنع أكياس أو يطبع أكياس بحسابه والكلام ده كله. صاحبنا هو مش غلطان في حاجة، ولكن هو عنده مشكلة في نقطة معينة. النقطة دي هي التوزيع الكبير للكابيتال اللي موجود. يعني ولنقل هو عنده كاش مثلا، ولنقل 100,000. ال100,000 دول هو لو حطهم في منتج واحد هيقدر يشتري كميات كبيرة، ياخد خصم محترم، ويجيب السعر المنتج بشكل كويس جدا جدا جدا. يقدر يعبيه ويطلع منه منتج كويس، ويوصل للتاجر بتاعه بسعر كويس جدا، هو كسبان فيه نسبة أعلى من إنه يروح يجيب 10 منتجات مختلفة بنفس ال100,000، كل منتج يجيب منه ب10,000. بالطريقة دي هيجيب كميات أقل، سعر أعلى لأن الكمية قليلة من نفس المنتج، وهيكلفه بزيادة. تمام. فكانت نصيحتنا لصاحبنا إن هو والله اتخصص في منتج واحد، ولنقل مثلا السكر، ولنقل الرز، ولنقل المكرونة، ولنقل العدس، ولنقل النوع من البقوليات مثلا. تخصص في منتج واحد، ابدأ طلع منه كميات كبيرة واشتري منه كميات كبيرة وطلعها وبيع ووزع. ولما الموضوع يكبر معاك وتبدأ تجيب مكن يوفر عليك التعبئة، يوفر عليك العمالة، ويوفر عليك الوقت، ويطلع لك كميات أكبر، تقدر بعد كده في الوقت ده تقدر توسع البيزنس بتاعك، إنك تدخل كذا لاين اوف بيزنس مختلفين أو كذا منتج مختلف. تمام. فدي كانت نصيحتنا ليه. ونصيحتنا طبعا الكلام ده كله موجود على جروب رواد الصناعة، لو حضرتك مهتم هسيب لك اللينك بتاعه في الديسكربشن. احنا في جملة اكسبريس او في رواد الصناعة بنحاول نساعد اصحاب المصانع ان هم يكبروا البيزنس بتاعهم ويتوسع بشكل صحي وامن عشان يحافظ على البيزنس بتاعه. تمام. من خلال نصايح في التسويق، في المبيعات، في إدارة التشغيل نفسها، في كل حاجة تخص الصناعة والمصانع. ومش مننا، لا، احنا في جروب رواد الصناعة ده عليه ناس كتير أصحاب مصانع وتجار جملة وموزعين كبار. الناس دي ما شاء الله خبرتهم كبيرة جدا وبيساعدوا، والناس فعلا بتقول وبتتكلم وبتتناقش، وده مفيد لأي حد حابب يشتغل في البيزنس. تمام. لو حضرتك حابب يفضل اشترك معنا في جروب رواد الصناعة، واحنا مع بعض ان شاء الله هنبدأ نساعد بعض، واي استفسار عندك احنا تحت امرك.